هلا شباب وصبايا، فيديو جديد. اليوم الفيديو هو ايه؟ كمل والله خلاص شكل الثاني اصلا هيك اليوم ولا بكره. المهم انت ما شفتوا الصلاة على النبي؟ طبعا احنا كثير متاخرين فيها، بس انه الشامي جاب وائل جاب ولد ربح كبرتك، ربح كأس العالم بالطبع ربح الكأس كأفضل غنية العام 2024. ربح جائزة الأغاني يعني إنه أفضل غنية ل 24 سنة 2024. أنا شايف أقولك أنا، بس أنت تعرف إنه في ممثل كبير طلع انتقده؟ الله بتعرف. المهم ما بعرف شو الأجواء، الإضاءة أصلاً والله مثل وجهك. إي والله طلع وجهي بس فاضية شحن. المهم سوف نخلع الانترو ونرجع لكم بإذن الله واحد. نعم هاي سوف ننطلق. المهم يا جماعة خلينا نبلش بأول فيديو. لمبر 1. ايش حكى يعني؟ خلينا نشوف ايش حكى. انا علي الصوت شوي. سوف ننطلق. هيا بنا، اربط المحازم وحط ايدك على راسك. كمان شفنا تكريم مع الفنان الشامي، في كثير الانتقادات صارت انه شاب صغير وبكير على التكريمات، انت شو رايك؟ هذا غلط، هذا كبير غلط. هذا كيف بده يحمله راسه بكره؟ كيف بده يحمله راسه بكره؟ بس قل لي على التكريم لك اذا هذا ابن اليوم انت كرمته، فانا ابن 60 سنه بالفن، شو بدك تحكي عني لك؟ اذا هذا ابن امبارح كرمته انت بهذا الشيء، الي انا ابن 60 سنه بهالوسط الفني، شو بدك تقدم لي؟ شو بدك تحكي عني؟ غلط. في كثير ناس صار تقول انه بكير ينحط بخانه اصاله واحلام وهي لا يا عمري، مين هاد؟ حرام انت بتحط عمالقه وبتجيب انسان غير معروف. اعتقد انه عم بحكي يعني مش قد هو مش قد مستوطي حيط الشامي. صناعة النجم بده ناس مهرة يشتغلوا فيه لحتى يصنعوه. اعوذ بالله. كان في اخطاء باختيار الجوائز والاسماء برايك؟ هذا متروك للبلد المضيف، هن اصحابين القرار بهذا الشيء. انا ما شفت الا كل خير وكل حب كل احترام بتكريم ولا كل الناس، وعلى راسهم السندياني السيدي. شو السندياني؟ لا هدي شوي. السندياني والله السلتياني، انه يعني انه مثل اسمه ما بعرف شو اسمه. نجيب العيد، استنى شوي صار في شهر لرمضان نجيب العيد. انا بروح بفتل بقول عمل ليش الشعب السوري فاشل؟ والله ضلوا يقولوا ليش الشعب السوري فاشل، وبس الشعب السوري مثلا نجح بشغله تلاقي العالم ركبته نظامي يعني. فكرنا حمار جحش والله مثل هون الشامي. هو ايش قصده انه هيك؟ الله الشامي مو اولي كان يشتغل بالصحون وخصل هيك شغلات. ايوه فوقت نجح اذا الحكي صحيح ما بتجوز ركز مثلا هيك، ما بتعرف بجوز من مثلا زنجيل يعني. طب ليش يكذب هيك كذبه؟ ما بتعرف بجوز هيك يكذب هيك كذبه مشان الدعم مثلا هيك. ما بتعرف الله شلون اغلبيه العالم اللي عم بيطلعوا والله مثلا بيقولوا والله انه نحن كنا نشتري جريد، نحن كنا كنيس، بالاخر ايش يطلعوا والله كل مع مليونين 3 ملايين جاب فتح صفحه على التيك توك بس بده مصاري. الله ما لا الله هذا طب تمام انسى الحكي. تابع اغاني ولا لا؟ تابع. انت تسمع له؟ ما الشامي؟ ايه ما من عشاق الصراحه، بس في عندي غنيتين انا دول حلوات. يا ليل ولا عين سميتك سمع هذا ولا انا عندي انا الشامي بتسمع له، بنسمع له على اغنيه وحده. شي اغانيه كلها بسمع له اغنيه ليلة، وعنده اغنيه الثانيه اللي هي الغنية ضربته، يعني هي الغنية تبعت هاي السنة. أنا هاي الغنية اللي بتسمع لها أكتر شيء. بس الغنية طلع هاي حتى أنا أصلا ما بتسمع أغاني يعني. أغاني الشامي 3/4 كفر. بكفر فيك بعد الساعة 12 بتوب. شفت سمعتها هاي كفر، ويا العين كمان هاي كفر. ما بتسمع أنا الصراحة، ما بتسمع. عند خسرك المياس بين جبل عرفات. إيك الله إيه في ما بقول لك لا. بس يعني طلعنا واحد بطلب جديد اسمه وائل. المهم خلينا نشوف الفيديو. هاي الغنية هي الغنية اللي سنة 2024 حكوا فيها. خلينا نشوفها.
يعني موافقة. هي الغنية انت عم تحكي عنها. يعني شفتوا يعني ما بعرف انت يعني والله يعني شلون بيطلعوا هيك وشلون؟ شو والله انا على فكرة يعني ما كنت بعرف انه ويش حكى انه بين الجنة والنار وهيك. انا ما كنت بعرف والله العظيم. انا شفتها على اليوتيوب على التيك توك او هيك على المواقع. ايه حتى عرفت انه يعني كفرية. ايه انه جبل عرفات. بعرف انه جبل عرفات هو شيء معظم يعني، بس انا ما بعرف انه ما خطرت ببالي الغنية. مو خطرت بالك، مو تعرف تسمع عليهم ملتهي يعني يعني هيك الغنية. ما انه ما بقول لك ما خطرت ايه. على بالي يعني. انا هيك لما كنا نعرف لما طلع اول دكتور جي ما بعرف شو اسمه، طلع حكى عليها قبل العالم صارت تحكي عليه تقول انه هذا غيران من الشامي. هو بعدين هذا الواحد من الشام. إيه واحد من إيه. الشام اللي فتح القصة. ايه اول شيء قال انه هو ايش عم بقول؟ عم بشبه خسر حبيبته لا جبل عرفات. بجبل عرفات. لما بيعرف جبل عرفات هو بين الجنة والنار هيك قال. بعدين العالم صارت انه تحكي عليه وتقول له انت كذاب غيران من الشامي. قال لهم اذا انتم هيك مصدقيني روحوا دقوا بالغنية وشوفوا شلون. بعد ما راحوا دقوا بالغنية واللي اكتشفوا انه كفر. انا ما كنت بعرف رحت دقت الغنية. عم بشبه خسر حبيبته بجبل عرفي صح؟ ايه. طب حبيبته عجب. خلينا نشوف الفيديو الثاني. فيديو هذا ضحك يعني. يلا خلص قلبنا منه هذا. بعد الشامي هذا خلص صراحة. ايش هالاكل اللي هو هاي؟ انه الشامي ايش هدول اصلا احنا خبز ميكل. خلينا نشوف هذا الفيديو. لما تشوف مقابلة مواليد 2009 ويحكي لك عن الحب. نعم. عمره 15 سنة. خلينا نشوفه. حبيت واحدة من 10 سنين. ايوه بعدين تركتني. تعبت ليل نهار. بس زلمة عبالة معه مقابلة عمل هيك. السادس. عزيز. ايوه شي تركتني. أكفر كفر هسه قديش تكفر؟ نعم أكفر كفر هسه ليش تكفر؟ استغفر الله العظيم أحسن شيء. شباب من جيلك؟ لا أنا أكبر منه بسنة. أكبر منه بسنة. هون الشاب عمره 16 سنة. الشاب ما يفكر يعني حاله كبير. شباب جدي الله يرحمه. مالي حكي شف خليك تنزل مش عام 1085. نعم. كنت أضرب عرق بالبصرة. قديش ولدك؟ 2006. يعني عام 1900 وين كنت تحارب؟ أنت إيش عرفك؟ خلاص مشوه. 2500 شت عمره هلا. عام 1500 عام 1500 1985 هلا عمره بالخمسينات وفوق. ما نبغى نحسب ساعة. خلينا نشوف فيديو هاي. إنك لا تهدي من أحبيت ولكن الله يهدي من يشاء. هاي كان جاي بعدين صار مسلم. قصدك على العالم. الزلمة هدي. الله حي. الزلمة هدي خلاص الزلمة هدي يا جماعة. اللي حكى بعفسه. خلاص يا جماعة الزلمة هدي تاب إلى الله قابل مكتوب. صح. ما تحكي عليه الزلمة. خلاص ما بدي أحكي. انت بتحكي عليه. أنا آسف أمو. اسمع نصيحة الشيخ لعبد الله. يا شيخ أحب واحد اسمه عبد الله. نعم. يقرب لك؟ كيف؟ يقرب لك ولا لا؟ لا والله ما أعرف ولا أعرف. كم عمرك يا عابد؟ عمري 20 سنة. 20 سنة. بس شو اسمه أنا أحبه ومتعلقة فيه كثير يا شيخ. بس هو يحب يعاندني ويعني يسحرني شوي. فيا ريت يا شيخ إنك تكلمه بصحة. اي يحبك. وشلون على الهاتف يعني؟ ايوه. ابد ابشري يا عبد انا انصحه. اسمع عبد الله ها؟ ايوه. ابشري يا عبد ابشري. يا ريت يا شيخ الشيخ دي ينصحه؟ اوكي.
اخي عبد الله، انا انصحك الا تحب عبد، وانصحك نصيحه المحب الا تضيع وقتك في الحب هذا، لانه الحب ليس له قيمه. انصحك لا تحب عبير. والله هذا الشيخ هو بيرتفع في الراس. ارفع راسك لانك انت مع شيخ. هذيك إلى ساعه بتحكي بتقول له يا شيخ انا هيك، يا شيخ انا وهيك، او بالاخير قال له خلص انا بنصح لك اياه، او ما خش يشرب. قال له شيخ عبد الله انصحك لا تحبها. خلينا نشوف اخر فيديو. نعم. ختيار القبه مختار. اختيار الكبه مختار. إيه. كاس كمبيل وفيه على القبه والسكمبيل وهيك شغلات يعني. شو معه كاس الشاي. سلام شاي. انت كده ايه صح، هو معه كاس شاي الزلمه. خلينا نشوف. والله شبزار شنو اخباره؟ وين مصفي؟ سافر على المانيا من زمان. مع حدا من العائله؟ اخذ ابنه الكبير القص وبنته الصغيره جوازه. قالوا ختيار الكبه مختار ماخذينه على مشفى الحكمه؟ يا اخي زاد مو هين عمره 75 سنه. الله ختيار يسعد العيال. القبه. بنت الكبه منو ماخذها؟ انا اخذها شب البستون هلا دعس. زاد طلع مو هين. كان اقرب عن تيك. والله ولد ختيار البستون كلهم طيبين؟ يا اخي ابنه الكبير القص تجوز، هو من الصغيره ماله غير جوازات وتراسات، ما اقدر حتى تقز ما اقدر يلعبون. مساكين يلعبون الطوش اللي ما حدا منهم يفرش وخلاص. داخلين جد يعني ما عم بمزح العالم الشباب. طحشين طحش كيك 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 طحشين هيك كيك. المهم عو لو بحبوا ايكون خلص الفيديو. بتمنى تحطوا لنا لايك، اشتركوا بالقناه. اللي بيشترك بالقناه ده هديه ايفون. طلع المصاري يا ابوي. كنت من الشركات طلع انفع متحسس. يا جماعه. عبيد لابس لك جراب دولارات وشحاطه تواليتات كذاب. المهم حس علي هيك مفيد. لو بحبوا لكم خلص الفيديو. اذا عجبكم حطوا لايك واشتركوا بالقناه. تابعونا في الفيديوهات القديمه. استنونا فيديوهات جديده. والهون بحبوا لكم. طفي الكاميرا انت كمان. يلا عم تعمل هيك وطفي الكاميرا. نعم سيدي. باي.